شايف دبارة اليوم ظهر فيها بنينة، نشم في ريحة الدجاج محمر هكا وصلتني حتى لهنا. هو النية نويناه مشوي نحن en fin de compte، خاطر ديما في يلزمو يبدا désossé باش ينجم يطيب، donc en général في الدار ما يتشواش بالكدا بالكدا، donc يلزمنا نكملوا نطيبوه في ال four. في ال four اي، اما هو هكا visuellement يظهر مشوي، راه مشوي. يظهر مشوي هو visuellement. باهي، donc chef انا باش نبدا بال plat اللي ريحته وصلتني هو الاول، اللي هو الدجاج donc المشوي واللي كملناه في ال four، الروز اللي اكتشفت اخيرا اليوم سر اكل الحاجات اللي نبدا فيهم ال marron هذوك وكي نمشي ناكلهم في restaurant، شنيا طلعت؟ cheveux d'ange. cheveux d'ange محمرة في الزيت مقلية ومن بعد طايبه كيما الروز، كما شفتوا قبيليكا كانت تتقرمش ويبسه شوية وتوا امورها واضحة وطايبه في حقها. احكي لنا انت على spécialité française نتاعك. crème de Paris باش نبدلوا شوية في رمضان. ظهره بنينه. هي c'est une autre façon باش ناكلوا بها البروكلو. Donc هكا بعد ما طابت رحيناها. فما برشا يحبوا البروكلو، يحبوه مقلي، يحبوا مرقة بروكلو، donc الجماعة اللي تحب البروكلو تنجم تجرب ال crème de Paris. تبدل شوية في رمضان. وتبدل شوية في رمضان exactement. surtout للصغار هو. voilà. اي. صغار يسخلوا purée de pommes de terre، يسخلوا حاجه. donc donc عملنا زاده كيف كيف مع الدجاج، انا ما قلت لكمش اللي احنا عملنا une des haricots. voilà، un accompagnement haricots sautés. وتوا نتعداو للاورتا. الاورتا هي base de crème dessert ملسوقه فيكيا، احنا عملناها لهنا revisitée، عملنا اورتا بال crème pâtissière وال crème de noisettes كيف كيف والملسوقه، وهوني crème pâtissière وشاميه و noisettes. و noisettes. voilà، حتى هوني حطينا noisettes. هنا noisettes وشوكولاته حطينا. هنا noisettes وشوكولاته، voilà. ما حطيناش crème pâtissière. لكن هوني ما حطيناش crème pâtissière، c'est vrai، donc عملنا juste ملسوقه، pâte à tartiner. pâte à tartiner، crème à tartiner و noisettes. و noisettes. voilà، donc تحبوا الطريقة التقليديه، خلينا نقول l'original، تحبوا ال revisité زاد، راهو نعطيكم الافكار وانتم وشهواتكم. voilà، وبالطبيعه من غير ما ننساو البن والرايب نتاع ديليس. هكاك تكمل طاولتنا لليوم ودبارتنا لليوم. Chef، le pâtissier. le pâtissier في l'adresse نتاعو جديدة اللي هي في مازا 5 وين بلاصات les pyramides. D'accord. و l'institut de formation aux métiers tourisme حمامات. في حمامات، هذاك المازا 5 والاخر في حمامات. Donc احنا adresse تنا واحده، قناة الحوار التونسي، ال4 نتاع العشيه، برنامج ملا chef. Donc voilà، نستناوكم غدوه في حلقة جديده. شهية طيبة الناس الكل و bye bye.